أكبر دليل إنه شخص بيمتلك قلب نقي ونية سليمة هي لما يمتلك هالصفتين. أول صفة هي بتلاحظ إنه الأشخاص الخبثاء بيهربوا منك لأنه ما بيستوعبوا وجود بشر أنقياء، لأنه الشخص الخبيث عادة صعب يصدق إنه في إنسان بعده نيته صافية وسليمة، لأنه طاقتك النقية بتزعج اضطراباتهم وعقدهم النفسية. تاني صفة بتلاحظ إنه بعض الأشخاص خاصة الكذابين والمراوغين ما بيحتملوا صدقك وصراحتك، وبالتالي يا إما بيحاولوا يأذوك أو بيهربوا منك، لأنه الشخص الكذاب ما بيستوعب إنه في أشخاص بعدهم صادقين، والشخص الخاين ما بيستوعب وجود أشخاص مخلصين.